سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه تاع تحلية بالكراميل وبالقهوه بديل التيراميسو. هنايا عندي une commande درتها اليوم لثلاث اشخاص. نبداو بالوصفه. هنايا عندي كاس تاع la chantilly وزوج علب تاع flan caramel. انا استعملت هذا الياغورت. بنفس العلبة نضيفو وحدة تاع الحليب بارد، و la boîte تاع الياغورت لازم تكون باردة. هنايا نخلط مليح، نطلع la crème chantilly تاعي. هنايا ما تزيدوش بزاف الحليب باش تجي la chantilly تاعكم شادة روحها كيما راكم تشوفوا. هنايا خليتها شاده مليح روحها. Voilà، هنايا نبدا بالمونتاج. عندي les boudoirs والقهوة، يعني تحلية سهلة بزاف وبنينه، ما تشدش اليد، توجد ليه ليه وبزاف pratique هاد الصيف. اللي حابة ديرها كمشروع، يعني تجي عندها فايدة وما تشدش اليد. Voilà، هنايا بديت بالمونتاج، نزيد la chantilly، المقادير تجي جد جد بسيطة. هنايا زدت شوية تاع الكاوكاو، يعني تقدروا ديروا كمية مليحة باش يجي le goût تاع الكاوكاو. هنايا ضفت le caramel Caprice، يضيف بنة هايلة، يجي مع القهوة، يعني الكراميل يتناسق مع القهوة. هنايا نزيد la deuxième couche، طبقة ثانية تاع les boudoirs، نغمسوهم في القهوة، يعني كيما تيراميسو بصح بطريقة واحدة أخرى، يجي ب la chantilly. نكمل كامل الطبقة، نزيد الطبقة الأخيرة تاع la crème. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا درت شوية تاع الكاكاو من الفوق. و la boîte تاعي راهي جاهزة، انا درتها في هاد la boîte كيما قلت لكم تروح une commande. هنايا اللي بقالي شوية la crème اللي بقات لي درتها une verrine كيما راكم تشوفوا. بقات لي شوية تاع la crème chantilly، قلت لما لا نديرها une verrine، ومنها تدو فكرة الا حبيتو ديروها des verrines هكذا يجو بزاف شابين بزاف présentables للمناسبات. Voilà، نفس الطريقة، la crème شوية تاع الكاوكاو، نزيد شوية تاع الكراميل. نضيف طبقة ثانية من les boudoirs. يجو بزاف راقيين وبزاف présentables. اللي حابة حاجة présentable للمناسبات تاعها، يعني un dessert بزاف شباب. Voilà، بعد ما كملتها نرشها شوية بالكاكاو من الفوق، و la verrine راهي وجدت كيما راكم تشوفوا. الشكل تاعها بزاف شباب. دقيقة توجد. voilà كيما راكم تشوفوا النتيجة الاخيرة. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم، والى وصفات اخرى ان شاء الله. ما تنسونيش بال j'aime و commentaire شباب باش تدعموا القناة.